السلام عليكم. الحصة اللي فات شفنا واحد لانترودكسيون على لا ريغولاسيون. دونك شفنا شنو هما لي بروسيدي، شنو هما لي غروندور ريغلي، لي كونسين، لي ريغولاتور ايتترا. دونك شفنا هادشي هذا. اليوم غادي نشوفو واحد الطريقة باش كنمثلو هاد لي بروسيدي هادو. دونك لي بروسيدي اللي هما كدير ليهم لا ريغولاسيون، كاينه واحد لا ميثود نورماليزي باش كيترسموا اللي هي كتسمى لا ريبريزونطاسيون بي اي دي. دونك هاد لا ريبريزونطاسيون هادي كنمثلو فيها ان بروسيدي، يعني بهذوك لي غروندور فيزيك اللي كيكونوا يعني مهمين بالنسبه لينا، اللي كنبغيو نتحكموا فيهم، كيفاش كيتحركوا خلال هاد لو بروسيدي هذا، يعني لي ليزون اللي كاينين تما ايتترا. لي زاباراي اللي كنخدمو بهم، سواء لي زاباراي دو ميزور يعني لي كابتور، اولا لي ريغولاتور ولا لي زاكسيونور. هداكشي كامل كيتمثل بواحد الطريقه اللي هي موحده، اللي كتسمى لا ريبريزونطاسيون بي اي دي. حنا غادي نشوفو هاد الطريقه هادي بالتفصيل اليوم. نبداو اول حاجه لا ريبريزونطاسيون دي ليزون. دونك لي ليزون اللي ممكن يكونوا وسط واحد لو بروسيدي يقدروا يكونوا دي ليزون اللي هما يعني خاصين بداك لو بروسيدي، يعني ليزون لي لي او بروسيدي. داك لو بروسيدي فيه عنده شي خصائص ديالو، اللي يعني هذيك ليزون كتمثل هكا بخط متصل. غادي نشوفو بالتفصيل بحالاش. دي ليزون يعني يقدروا يكونوا عاوتاني دي ليزون باغ سينيال الكتريك، مثلا جوج ديال لي كومبوزون ما بيناتهم واحد لو سينيال الكتريك كيدوز. يقدروا يكونوا دي ليزون لي هما باغ سينيال بنوماتيك، دونك هانتوما كتشوفوا كيفاش كيتمثلوا. اولا دي ليزون دونك ترانسميسيون نيميريك، يعني زيرو يا واحد بينير، كيفاش كيتمثلوا. دونك هذه الطريقه باش نرسموا هذوك لي ليزون اللي يكونوا وسط ان بروسيدي. حنا غنشوفوا هادشي في دي زيكزامبل وغادي نطبقوه. دونك دابا كنتعرفوا غير على لي زوتي اللي غادي نخدموا بهم. دابا نشوفوا لا ريبريزونطاسيون des appareils de mesure. Donc les appareils de mesure يعني لي كابتور اللي كنستعملوهم كنرمزوا لهم دوائر. هذيك الدائره الشكل ديالها كيعطيني معلومه اولا على هذاك ليليمون اللي هو هذاك لاباراي دو ميزور في اين بلاصه راكب، واش مونطاج سور سيت يعني راكب في لا ماشين نيت عليها في هذيك البلاصه نيت اللي كاينه فيها لا ماشين اللي فين كاين لو بروسيدي بالضبط راكب تمايا معاهم، اولا مونتاج اون لوكال تكنيك يعني راكب مثلا داك لو كابتور ولا داك لاباري دو ميزور راكب في شي ارموار الكتريك ولا شي لوكال تكنيك. هنايا كيديروا دائره يقسموها بخط متقطع. اولا مونتاج اون سال دو كونترول. دونك اون سال دو كونترول يعني بعيد على لو بروسيدي بوحدو، كتلقاه اون سال دو كونترول كيديروا فيه نصف دائره، ديك الدائره مقسومه بخط متصل. دونك الشكل ديال اللي كنرسم به هذاك لاباري دو ميزور كيعطيني معلومه اولا على فين كاين هذاك لاباري دو ميزور، فين راكب، يعني المكان ديالو فين راكب. كاين ثلاثه الحالات اللي كاينه. دونك مونتاج سور سيت يعني راكب تما نيت في لا ماشين، او يعني في لي ماشين في البروسيدي وسط البروسيدي راكب. اولا مونتاج اون لوكال تكنيك مثلا في شي بلاصه اللي هي شويه يعني مثلا اون ارموار الكتريك ولا شي بلاصه تمايا ماشي وسط البروسيدي. اولا مونتاج اون سال دو كونترول يعني بعيد في واحد لا سال دو كونترول فين كاين راكب. وسط هذيك الدائره دائما كنديروا حروف. هذوك الحروف كيمكنوني انني نعرف هذاك لاباراي ديالاش. دونك هنايا هذوك هاد الحروف تنستعملو دائما جوج، الحرف الاول والحرف الثاني. الحرف الاول دونك لا بروميير لتر انديك
la grandeur mesurée، يعني أنا أولى la grandeur réglée. المهم هداكشي اللي كنبغي نتحكم فيه. مثلا هاد لو كابتور هذا هو ان كابتور دو بريسيون، راه يكتبوا فيه بي، بي كتعني لا بريسيون. اولا مثلا ان كابتور دو تمبيراتور يكتبوا لك تي، اولا ان كابتور دو ديبي كيعبر لو ديبي نكتبوا اف. دونك هاد الحروف هادو كلهم تلقاهم في هاد الطابلو هذا. هاد الطابلو هذا حاولوا تحبسوا الفيديو وخذوه عندكم. دونك لا بروميير لتر، دونك هنايا الطابلو راه فيه الحروف ياك، وهاد الحروف لاكاز الاولى الا كانوا في لا بروميير لتر دونك هي تستعملوا كوم بروميير لتر. كوم بروميير لتر ها هما هنايا اولا هنايا نقول لكم ها هي هنا استعملناهم كوم بروميير لتر. هاو في الاول قلنا كيعنيو لا غروندور ميزوري، داكشي اللي كنعبروا بهذاك الكابتور. و كنتبع لهاد الحرف هذا كنتبع ليه حرف تاني. داك الحرف التاني تيقول لي لا فونكسيون ديال لاباري، واش هو ان ترانسميتور اولا ان ريغولاتور. دونك ترانسميتور تيديرو تي، ريغولاتور تيديرو سي، دونك كيدير لا كوموند اتسيتيرا. ولا الارم ا، ولا شي حاجه اخرى انغيسترور ار اتسيتيرا. دونك لا فونكسيون. دونك هنايا دائما لا تعقلوا عليه انني لي زاباري ديالي دو ميزور كنرسم دائره. الشكل ديال ديك الدائره تيقول لي واش هو مونتاج سور سيت، مونتاج اون لوكال تكنيك اولا مونتاج. دونك مونتاج سور سيت كندير ليه هكا، مونتاج اون لوكال تكنيك كندير ليه بحال هكا، والاخر النوع الثالث مونتاج دونك صال دو كوموند راه كندير ليه بحال هاد الشكل فوالا، ولا صال دو كونترول. وكنكتب وسط منهم كنكتب جوج حروف. الحرف الاول قلنا كيعني لا غروندور اللي كنعبروها ولا اللي كان مثلا تي تمبيراتور. هاد لو كابتور عنده علاقه بلا تمبيراتور، كيعبر ليا لا تمبيراتور. دونك عنده علاقه بلا تمبيراتور لانه يقدر يكون كيدير اون اوتر فونكسيون، ماشي تيعبر ولكن تيعطي لنا لاغ. المهم عنده علاقه بلا تمبيراتور. الحرف الثاني تيقول لي اشنا هو الدور ديالو. مثلا هي داك مثلا سي كتعني ان ريغولاتور دو تمبيراتور، هو تيدير لا ريغولاسيون ديال لا تمبيراتور. اولا مثلا درت اي ان انديكاتور، يعني كيوريك تيكتب لي شحال لا تمبيراتور كاينه تما. دونك لا فونكسيون الدور ديال داك لاباري. دونك هادشي اللي غتعقلوا عليه. الحرف الاول قلنا اينا غروندور فيزيك كيتعلق بها هذاك لاباري، واش تمبيراتور واش بريسيون واش ديبي اتسيتيرا. والحرف الثاني كيقول لي الدور ديالو، واش هو انديك انديكاتور ولا تيسجل انغيسترور اولا كيدير لا ريغولاسيون اولا كابتور اتسيتيرا. دونك الحروف كاملين غتلقاهم في الطابلو اللي وريتكم هنايا. دونك لا كاز الاولى كتعطيني الا استعملناه كحرف الاول كحرف اول في لا بوزيسيون الاولى هو هاد الجهه ديال الطابلو. دونك هادي هنايا وهنا. وإلا استعملناه كحرف ثاني نفس الحرف استعملناه كحرف ثاني راه كيعطيني الدور ديالها. دونك مثلا الا جيت درت لك مثلا تي تي فشي كابتور، شنو كتعني فشي كابتور بحال هكا فيه تي تي. دونك انا باغي دو ميزور فيه تي تي شنو كتعني؟ الاولى تي الاولى راه كتعني تمبيراتور، ها هي تمبيراتور في الكاز الاولى كنستعملها كتمبيراتور، وفي الكاز الثاني كتعني ترانسميتور. دونك كيصيفط هذيك المعلومه ديال التمبيراتور لشي اباري واحد اخر. احيانا كنزيدو حرف ثالث. دونك داك الحرف الثالث يعني لو نيفو. مثلا تقدر دير مثلا تي ا ال مثلا بحال هذا الشكل. الا جيني شي واحد فيه تي ا مثلا ال. دونك التي الاولى كتعني تمبيراتور،
شنو قلنا كتعني؟ دونك غنشوفوها كحرف تاني كتعني الارم، و ال كتعني نيفو با. دونك هاد الجهاز هذا هو اون الارم ديال اللي كتصوني فاش يكون لا طومبيراتور كتنزل لواحد لو نيفو با اللي تنكون انايا عارفو. و بيان سور في الطابلو الحرف الثالث راه بحال يعني كتشوف لاكاز ديال هنايا كتبين لك اوتر لتر، يعني سواء جات في لا بوزيسيون الثانيه ولا الثالثه ولا غيرها، راه كنشوفوا هاد الجهه هادي. فوالا. دونك من بعد غادي نشوفوا هنايا حالات خاصه، دونك التطبيق ديال هادشي. دونك دي زيكزامبل لنا هما مثلا دي زيكزامبل. دونك هنايا بي تي مثلا، بي الاولى كتعني لا بريسيون، تي كتعني ترانسميتور. تي قلنا تي الاولى كتعني لا طومبيراتور. دائما كنرجعوا لهاد الطابلو هذا واللي فيه كلشي، فيه كاع دوك الحروف، وعقلوا على شي وحدين وصافي اللي كيتستعملوا بزاف سيتيرا. دونك هنا كتشوفوا هنايا تي او كتعني تي الاولى قلنا طومبيراتور، او كتعني كابتور، اتسيتيرا. دونك هنايا كاين دي زيكزامبل، دائما ترجعوا لهاد الطابلو هذا هو اللي فيه كلشي. Représentation des appareils de calcul. Donc هنايا تا هما هادو des appareils. Donc des appareils de calcul تا هما بحال les appareils de mesure. Donc نفس القاعدة، جوج ديال لي لتر. لا لتر الأولى كتقول لي لا غروندور ريغلي، لا لتر الثانية راه كتكون إيكغيك لأنه كالكولاتور. هانتوما ترجعو تشوفو في الطابلو إيكغيك كيدير لو كالكول، كالكول ماتيماتيك. وهنايا راه دونك اللي كاين هو انه كنزيدو واحد المربع ولا مستطيل حداه كدير فيه لا فونكسيون داك الكالكولاتور شنو هي العلاقه الرياضيه اللي كيستعمل، مثلا واش يدير القسمه ولا كيدير الجمع ولا كيدير فهمتي، ولا كيحول مثلا لا بريسيون لتيار، ولا المهم لا فونكسيون ديالو كديرها في داك المربع ولا داك المستطيل. لي ريغولاتور لا ميم شوز. لي ريغولاتور هادو حالات خاصه وصافي. دونك القاعده راه شفناها، هادو حالات خاصه. لا ريبريزونطاسيون دي ريغولاتور لا ميم شوز. لي ريغولاتور راه قلنا كنرمزو ليهم بالسي، وقبل منهم دونك كدير لا غروندور اللي عندك، واش بريسيون واش بحال دابا انايا بي اي سي. بي الاولى قلنا دائما الحرف الاول تيكون بوحدو، هذاك خاص بإنا غروندور فيزيك هذيك واش هي يعني. دونك بي هي بريسيون. الحرف الثاني والثالث داكشي كنشوفوه في الكاز الثانيه ديال الطابلو. دونك اي كتعني انديكاتور، و سي راه قلنا كتعني ريغولاتور. دونك هذا ريغولاتور انديكاتور دو بريسيون. في الفرونسي راه كنبداو بالمقلوب. عاوتاني اللي نقدروا نزيدوه كاضافه هو لا ريبريزونطاسيون ديال لي زاكسيونور. دونك لي زاكسيونور كتلقى عندهم دونك في لا بوكل دو ريغولاسيون اللي عقلتو في الحديث في الحصه اللي فات. كنلقى ان بروسيدي عندي كنبدا بلو كابتور ياك، كيصيفط واحد المعلومه لو ريغولاتور اللي عنده اون كونسين، ولو ريغولاتور كيقارن ما بين لا كونسين اللي عنده وهداك الشيء اللي قرا لو كابتور، وكيصيفط واحد لو سينيال لاكسيونور اللي غادي يزيد او ينقص في هذيك لا غروندور ريغلي. مثلا الا كان عندي فران مثلا لو كابتور دو طومبيراتور كيقرا لي لا طومبيراتور كيصيفطها لو ريغولاتور، عفوا وي لو ريغولاتور كيصيفطها ليه، كيدير المقارنه بين لا كونسين اللي عنده ديال لا طومبيراتور داكشي اللي خاص يكون وداكشي اللي كاين، وكيصيفط واحد لو سينيال لاكسيونور اللي غادي ياثر مثلا على التيار الا كان شي فران ديال الضوء باش يجهد لا دونسيتي باش لا طومبيراتور تزاد او لا الى اخره. دونك هادوك لي زاكسيونور هما عندهم رموز ديالهم خاصه بهم.
دونك هنايا حتى هاد الرموز عقلو، حاولوا تعقلوا على شي وحدين اللي هما كيتستعملوا بزاف. دونك لي فان ايتترا، لي موتور الى اخره. نشوفوا دابا واحد ليكزامبل كومبلي ديال هاد لا ريبريزونطاسيون. دونك هنايا عندي هاد الريزيرفوار هذا فيه جوج ديال الا بغينا نقولوا جوج ديال لي شين دو ريغولاسيون. دونك عندي الاولى والثانيه. رقم واحد شنو الدور ديالها؟ رقم واحد كتصيفط ليا لا فابور انطلاقا من واحد لافان، واحد الالكتروفان تمايا كتصيفطها، وهاديك لا فابور دونك سخونه كتصيفطها باش كنسخن لو ليكيد اللي كاين وسط هذاك الريزيرفوار. دونك هذا سي ان بروسيدي دو ريغولاسيون دو لا تمبيراتور. وكنعبر لو ديبي بهاد لو كابتور دو ديبي. دونك انا عندي ان كابتور دو ديبي هو هنايا، تنعبر لو ديبي ديال لا فابور اللي كتدخل هنا. هذيك لا فابور الدور ديالها هو انها تسخن هذيك لو ليكيد اللي كاين الوسط، ولا داك لو غاز اللي كاين الوسط. دونك انا ما حددناش واش ليكيد ولا غاز، المهم داكشي اللي كاين وسط الريزيرفوار. دونك هنايا عاوتاني عندي اون اوتر بوكل اللي كتكونترولي ليا لو نيفو ديال لو ليكيد اللي كاين وسط هاد لو ريزيرفوار. دونك كنصيفطوه في هاد لا بوكل الثانيه. دونك هنا عندي ان ديتيكتور دو نيفو او و ديتيكتور دو نيفو با. دونك هادو تيقول لي واش الريزيرفوار ديالي وصل للحد ديالو في العماره، عمارته الفوق، ولا مثلا هبط لو نيفو با كيخصني نعمرو ايتترا. وزائد عندي هنايا ان كابتور دو بريسيون، لا بريسيون اللي كاينه لداخل، وعندي ان كابتور دو تمبيراتور. عندي بزاف لي كابتور هنايا. دونك هادشي اللي كاين هنا. دونك عندنا ان كابتور دو ديبي، ان كابتور ديال لا بوزيسيون haute, un capteur de la position basse, le niveau haut et le niveau bas, un capteur de température ou un capteur de pression اللي كاين تمايا وسط لو ريزيرفوار. دونك عندي هاد لي دو بوكل هادو، دو بوكل دو ريغولاسيون تيتفاعلوا نوعا ما بيناتهم، لان لا تمبيراتور مرتبطه بلا بريسيون، مرتبطه بالحجم اللي كاين وسط هاد لو ريزيرفوار. دونك راه كتعرفوا ان واحد العلاقه كاينه بيناتهم في لي غاز بارفي هي PV égale nRT. دونك P لا بريسيون في لو فوليوم تساوي واحد العدد N في R في لا تمبيراتور. دونك حنا مغاديش ندخلو في هاد التفاصيل هادو، ولكن اللي بغيتكم تعرفوا هو انه هاد الثلاثه هادو لا تمبيراتور لا بريسيون والحجم ديال داكشي اللي كاين وسط من لو ريزيرفوار مرتبطين، الا طلعت وحده كتطلع الاخرى الى اخره. دونك هنايا عندي دابا لا ريبريزونطاسيون بي اي دي ديال هادشي هذا كامل، هانتوما كتشوفوا كيفاش دايره. حنا غادي نحاولوا نقراوها ومن هنا غادي نفهموا هاد لو بروسيدي اللي عندي هنا، غنفهموه يعني بطريقه احسن. دونك نبداو بلا بوكل الاولى. غتشوفوا تما كاع دوك لي زاباراي، دوك الدوائر، كاين اللي فيها واحد كاين اللي فيها جوج. اللي فيهم واحد راهم كينتميو لا بوكل الاولى، واللي فيهم جوج راه كينتميو لا بوكل الثانيه. نبداو بلا بوكل الاولى. دونك شنو عندي تمايا في البدايه كاع؟ عندي هاد اف سي في. شنو هي اف سي في؟ دائما نرجع للطابلو. الحرف الاول اف كتعني ديبي، دونك عندي ديبي ياك. سي راه قلنا الحرف الثاني كيعني ريغولاتور في لا بوزيسيون الثانيه. و في شنو كتعني؟ في دائما كنشوف لا بوزيسيون الثانيه الثالثه، دونك كتعني فان. دونك هادي اون فان ريغولاتريس دو ديبي. اش كدير هاد لافان؟ كتتحكم في لو ديبي اللي غادي يدخل من هنايا ديال لا فابور. دونك هادشي راه قلناه هنايا اون فان ريغولاتريس دو ديبي اللي غتحكم في لو ديبي د لا فابور اللي غيدخل لهاد لو توب هذا. فين راكبه هاد لافان هادي؟ دونك انطلاقا من الشكل ديال هذاك الجهاز، دونك دائره دونك راه راكبه مونتاج سور سيت، راكبه وسط البروسيدي. بالفعل هاد لافان راه راكبه تما نيت. هاد لافان كيجيها واحد لو سينيال بنوماتيك، ها هو راه رمزنا ليه
بهذا الخط هذا اللي فيه جوج شرطات ان سينيال بنوماتيك. منين كيجيها؟ كيجيها من هاد اف ايغريك. اشنا هو هاد اف ايغريك؟ اف ايغريك دونك اف دائما قلنا هي دي بي، ايغريك راه قلنا ان كالكولاتور. فين كاين هاد الكالكولاتور؟ دونك هانتوما في الطابلو تشوفوها اف دي بي و ايغريك ان كالكولاتور كيدير كالكول ماتيماتيك. دونك هذا كيصيفط واحد الامر ولا ديك لافان على شكل ان سينيال بنوماتيك. وهو شنو كيدير؟ تيحول التيار لبريسيون اللي فعلا لو سينيال اللي جاي هنايا ان سينيال الكتريك. بخط متقطع قلنا كنرمزو نديرو ان سينيال الكتريك. كيحول داك لو سينيال الكتريك لان سينيال بنوماتيك على شكل بريسيون اللي غادي تمشي تحكم ليا في هاد لافان. وهاد لافان تقد تحل وتسد باش تشوف باش تتحكم في لافابور اللي داخله من هنايا. دابا هاد الكالكولاتور منين جايو لو سينيال الكتريك؟ جاي ليه من هاد اف سي. شنو هو اف سي؟ قلنا السي هي ريغولاتور. دونك ريغولاتور دو ديبي. فين راكب هذا؟ راكب في لا سال دو كونترول. بينما هذا خط متقطع الوسط راكب دونك اون لوكال تكنيك كما قلنا في شي ارموار ولا شي حاجه. دونك هاد لو ريغولاتور هذا تيجيوه جوج ديال لي سينيو، جوج الاشارات تيجيوه، اشارات اللي هي كهربائيه. الاشاره الاولى جايه من هذا اللي شفنا هنايا اللي هو لو كابتور دو ديبي. دونك هو هذا، هو هنا. دونك هي راه عندنا اف او راه سماوه نيت كابتور دو ديبي. او قلنا هي كابتور و اف هي ديبي. دونك لو كابتور دو ديبي و اف تي اون ميم طون هو تيعبر لو ديبي شحال دايز تما ديال لو ديبي، وفي نفس الوقت ان ترانسميتور دو ديبي. داك المعلومه تيصيفطها، المعلومه على لو ديبي تيصيفطها لمن؟ تيصيفطها على شكل اشاره كهربائيه لهاد اف ايغريك اللي هو ان كالكولاتور تيدير واحد العمليه حسابيه وتيصيفط المعلومه اللي عنده على لو ديبي لهاد لو ريغولاتور. داك لو ريغولاتور كيتحكم في هاد الكالكولاتور اللي هنا اللي تيحول هاد التيار لبريسيون. ديك لا بريسيون كتحكم في هاد لافان وكتسمح بمرور لا فابور. الاشاره الثانيه اللي جايه لهاد الريغولاتور هذا، الاشاره الثانيه منين جايه؟ غنتبع هاد لو سينيال الكتريك جايه من هنا، من هذا. شنو هو هذا؟ ان كابتور دو تمبيراتور. دونك تي الاولى كنقصدو بها تمبيراتور و تي الثانيه ترانسميتور. دونك il transmet la température اللي كاينه عنده تما تيصيفطها لهاد لو كابتور هذا، عفوا اللي صيفطها لهاد لو ريغولاتور. دونك هنا غتمشي على شكل ان سينيال الكتريك لهاد لو ريغولاتور اللي غيتحكم في النهايه في هاد لافان هادي اللي هنايا. دونك هادي هي لا بوكل الاولانيه، هادشي اللي كاين فيها. وهنايا عاوتاني هاد لو ترانسميتور دو تمبيراتور كيصيفط ديك المعلومه اللي عنده كتسجل في لو لوكال تكنيك ولا عفوا في لا سال دو كوموند، لا سال دو كونترول كتسجل. دونك باش عرفتها لا سال دو كونترول تلقى من الشكل ديالها راه دائره مقسومه بخط متصل، يعني لا سال دو كونترول. دونك المعلومه ديال لا تمبيراتور جزء من دونك كتصيفط لهاد اللي قلنا هاد لو ريغولاتور دو ديبي وكتسجل هنايا. دونك هذا كيدير تسجيل. دونك تي تمبيراتور ار يعني انغيسترور. دونك هادشي اللي كاين في لابوكل الاولى. لابوكل الاولى الهدف منها هو تنتحكموا في لو ديبي ديال لا فابور سخونه اللي كتسخن لي هنايا. وهادشي كيفاش كنتحكم فيه؟ كنتحكم فيه عن طريق هاد لافان ريغولاتريس دو ديبي. وهاد لافان هادي كنتحكم فيها. دونك اللي كيتحكم فيها هو المعلومات اللي جايينو من هاد لو كابتور دو ديبي ومن هاد لو كابتور دو تمبيراتور. جوج بيهم كنعرف لا تمبيراتور اللي عندي واش نسخن ولا نبرد، وكنشوف لو ديبي اللي عندي هنايا. وهادشي كامل كنصيفط الامر ديالي لافان باش تحل اولا تسد، باش دوز لا فابور اكثر اولا قل. دونك هذه هي لا بوكل الاولى. كاينين شي بعض الاضافات اخرى انا ما شفتهمش في لا بوكل الاولى. عندي هنايا
un détecteur de température élevée بوحدو هذا ابار ولكن تا هو كينتمي لابوكل الاولى. الا وصلنا لواحد لو طومبيراتور اللي عاليه بزاف تنزيدو نشعلو هاد كيصيفط هاد لو ديتيكتور كيصيفط ان سينيال الكتريك لهاد تي اس ا. شناهي تي اس ا؟ دونك تي الحرف الاول طومبيراتور، اس غنشوفها في لا بوزيسيون الثانيه هي عندها علاقه بسيكوريتي، و ا الارم دونك اون الارم دو سيكوريتي عندها علاقه بلا طومبيراتور. دونك اون الارم دو سيكوريتي دو طومبيراتور اللي كتصوني ولا هذا كتصيفط ما كتصونيش عفوا هنا كتصيفط ان سينيال الكتريك لمن واحد لا لومب. دونك ال اي اش. شنو هي ال اي اش هادي؟ ال اي اش ال هي نيفو، اي انديكاتور، اش او يعني انديكاتور. دونك هي انديكاتور دو نيفو او ديال لا طومبيراتور. دونك حنا دابا دوزنا لا بوكل الاولى كامله. لا بوكل الاولى قلنا الدور ديالها هو التحكم الحراره اللي داخل عن طريق لو ديبي ديال هاد لا فابور هادي اللي كاينه هنايا، وشفنا لي زيليمون اللي داخلين فيها. لا بوكل الثانيه اشنو فيها حتى هي؟ دونك بداوها هنا من الفوق عندي اف سي في. دونك اف سي في بحال شفناها قبيله. دونك اف دي بي سي ريغولاتور في فان. دونك هنايا اون فان ريغولاتريس دو ديبي. هاد لا فان هادي كنتحكموا فيها بواحد لو سينيال بنوماتيك. منين جاي هاد لو سينيال بنوماتيك؟ جاي ليها من هذا. اشنا هو هذا؟ اف اي. دونك ان كالكولاتور ديال لو ديبي اللي تيحول لو سينيال الكتريك اللي جاي ليه ان سينيال بنوماتيك بريسيون اللي غتحكم في هذيك لافان باش تقول لها تحل اولا تسد. لو سينيال اللي جاي ليه منين جاي ليه؟ جاي ليه من هنا. اشنا هو هذا؟ كابتور دو بريسيون ابسولو. هاهي بي تي. دونك هنايا بي تي بريسيون و تي ترانسميتور. دونك المعلومه على لا بريسيون اللي كي كابتيها هنايا كيصيفطها لمن؟ كيصيفطها اولا لهاد ال سي و ال ار. ال سي دونك نيفو و سي ريغولاتور. دونك ريغولاتور دو نيفو. ال ار دونك ال نيفو و ار انregistreur. دونك كيسجل داك لو نيفو. المعلومه على النيفو كتسجل هنايا. فين راكبين هاد الجوج هادو ال سي و ال ار؟ راكبين في لاصال دو كونترول ولا صال دو كوموند. بي تي فين راكب سور سيت، راكب في البروسيدي نيت. دونك كيصيفطو على شكل ان سينيال الكتريك هاد الجوج هادو. دونك هنايا هاد لو ريغولاتور دو نيفو كيدير لا ريغولاسيون ديال لو نيفو. كيصيفط المعلومه ديالو لهاد لو كالكولاتور دو ديبي اللي كيحول التيار البريسيون ويتحكم في النهايه في هاد لافان هادي اللي هنايا. شنو عندي اخر في هاد لا بوكل الثانيه؟ عندي جوج لي كابتور اخرين مازال ما هضرتش عليهم، هما لي كابتور دو نيفو. عندي ان كابتور هنا الفوق ال اس ا. دونك ا الارم، اس سيكوريتي و ال نيفو. دونك هنا الارم دو سيكوريتي لي او نيفو ديال لو نيفو كتصيفط ان سينيال الكتريك لهاد ال اي اش. ال اي اش شناهي؟ دونك ال قلنا نيفو، اي انديكاتور، اش او انديكاتور دو نيفو او اللي راكب في لاصال دو كونترول، و ال اس ار راكب سور سيت. و عندي عاوتاني هنايا لتحت ال اس ا واحد اخر الارم سيكوريتي دونك اللي عندها علاقه بلو نيفو كتصيفط ان سينيال الكتريك ل ال اي ال. ال اي ال انديكاتور دو نيفو با. دونك ال الاولى راه نيفو، اي انديكاتور، و ال الثانيه لو يعني با انديكاتور دو نيفو با. دونك لا بوكل الثانيه انطلاقا دابا من هادشي اللي كنفهمها اش كتصلح. دونك هاد لا بوكل الثانيه كتقرا لا بريسيون اللي عندها هنايا، كتصيفط ان سينيال الكتريك لو ريغولاتور دو نيفو اللي كيتحكم عن طريق هاد لو كالكولاتور هذا في هاد لافان هادي اللي هنايا باش نزيدو نعمروه لو ريزيرفوار ولا نحبسو. زائد عندي هنايا واحد جوج ديال لي زيليمون دو سيكوريتي اللي الا وصلنا لو نيفو او راه غادي يشعلو لي هاد لا لامب، وصلنا لو نيفو با غيشعلو لي لا لامب الاخرى. فوالا دونك هادشي اللي كاين هنايا. دونك حنا شفنا ان اكزامبل ديال هاد لا ريبريزونطاسيون
PID. نحاولوا دابا نديرو شي تمرين نخرجوه ديال هاد لا ريبريزونطاسيون هادي، شي تمرين تطبيقي. دونك هادشي اللي شفنا هو اللي كاين. دونك الهدف اللي مطلوب منكم هو انكم تعرفوا تقراو هاد هاد لي شيما هادو من هاد النوع هذا. انت كتشوف عندي هنايا هاد الشيما هاد الرسم الاولاني ما كنفهمش بالضبط شنو هادو كوا يلصاجي، ولكن فاش كنجي نشوف هنايا فهاد لا ريبريزونطاسيون كنفهم لو فونكسيونمون انطلاقا غير من هاد لي سيمبول هادو. كل حاجه كتقول لي شنو الدور ديالها انطلاقا من الرمز ديالها. كنشوفوا دابا واحد التمرين تطبيقي ديال هادشي. غنشوفوا هاد التمرين هذا التطبيق ديال هادشي اللي هضرنا عليه. دونك لو schéma ci-dessus représente donc ci-dessous représente le PID d'un procédé industriel. مرسوم عندي هنايا هاد لو schéma هذا اللي كتشوفوا. السؤال الاول où est implémenté l'élément encerclé. donc l'élément encerclé كيفاش داير بحال هكا، هو هذا اللي كتشوفوا تمايا داير بحال هذا الشكل. دونك فين غادي يكون كاين؟ دونك هنايا كيما شفنا في الدرس l'élément encerclé غادي يكون en salle de contrôle. دونك هنايا جاوبناه. دونك en salle de contrôle يعني البلاصة اللي راكب فيها. quelle est la grandeur physique traitée. دونك هنا شنو مكتوب على هذا؟ مكتوب عليه FIC. دونك شكون اللي قلنا تيدل على لا غروندور فيزيك؟ هو الحرف الاول هو اف. دونك اف شنو كتعني؟ شوفوا في الطابلو اف الا استعملناها في الحرف الاول كتعني ديبي. دونك لا غروندور فيزيك تريتي هي لو ديبي. quelle est la fonction de cet instrument. donc la fonction de cet instrument كنلقاوها من ديك اي سي. دونك اي هي indicateur و سي هي régulateur. دونك شنو هو هذا؟ هاد اف اي سي شنو غادي يكون؟ دونك ان انديكاتور régulateur ديال دو ديبي. فوالا، ولا ريغولاتور انديكاتور دو ديبي اللي بغيتو. المهم اي هي انديكاتور، سي ريغولاتور، و اف هي ديبي. quelle est la nature des signaux. لي سينيو اللي عندي هنايا في هاد الشيما هذا. دونك عندنا لي سينيو اللي هما بخط متصل، راه قلنا ديالها شنو كيعنيو. liaison au procédé. دونك عندنا هاد النوع هذا liaison au procédé اللي عندها علاقة بهاد لو بروسيدي هذا. دونك هنايا تقدر تكون اي حاجة بحال ما كيدخلوش في لي ديتاي هنا شنو هي بالضبط. ان سينيال اللي عنده علاقة بهاد لو بروسيدي. كاين عندي هذا خط متقطع شنو هو؟ دونك ان سينيال دونك liaison par signal électrique. وعندي هاد النوع هذا اللي فيه بحال هكا خط نقطة خط نقطة. دونك une transmission binaire. هادو هما الانواع ديال لي ليزون اللي عندنا هنايا فقط. دونك هذا تطبيق بسيط ديال هادشي اللي شفنا. دونك نتوما شفتوا هاد لا ريبريزونطاسيون في ايدي ساهله كيفاش انك تقرا ديكودي لي شيما ديالها. ساهلين يكفي انك تعقل على بعض الحروف شنو كيعنيو ودوك لي سامبول شنو كيعنيو وصافي. القرايه ديالهم راه بسيطه جدا.